جا هنا خصو يبان في الفيديو مع خويا مصطفى اللي شارك في المسلسل ديال بابا علي. راه تشوفوا التصويره ديالو هنا. نعم حسين، اين دوات اي موضوع ظرف هنا قوري غدر. سنة قيس. إلى هذا كيف كرا المال باري قدن. أو يستأذن. كيف لغيد نفتو الناس سيدي الحاكم ولتو الدين زرا ديك انا بابا عليه. أتنرى. راه ديكني غير لا ما يكدنا مدلان لا خنا درت تو ميسان سيمي القصر انا كيسما يغلق قدامان. موتينين مدن تاني شتو. يا لطيف ودي يا لطيف. السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم، عواشركم مبروكه، تعيدوا وتعاودوا. مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غادي تحط في اليوتيوب ان شاء الله، ويقدر تحط في الفيسبوك ولا انستغرام. المهم ندوزو في ستوريات في الواتساب باش غير ناكدوا على الحضور ديالنا. غبرت شحال هادي ما درت حتى شي فيديو. رمضان راكم عارفين كنت ديما بازي على انستغرام، ودابا نرجع عاوتاني لليوتيوب كما العادة، ونتلاقاو ان شاء الله الى طول الله العمر في هاد الايام ديال الفطر. اليوم غنصور نهار العيد كامل كيفاش كيدوز، غنصور اللحظات الزوينة اللي كدوز في العيد. ما تمشيوش بعيد، غتشوفوا الاجواء معايا حتى الاخير. اخوان معنا ولاد ال secteur، خويا اسماعيل، خويا الحسين، عواشركم مبروكه، عيدوا تعاودوا كاملين. المهم الدراري تحياتي لكم كاملين، خليكم مع الفيديو حتى الاخير تشوفوا الاجواء ديال العيد كيفاش كيدوزوا. تحياتي. اي واحد جا هنا خصو يبان في الفيديو مع خويا مصطفى اللي شارك في المسلسل ديال بابا علي. راه تشوفوا التصويره ديالو هنا. المهم تحياتي لكم كاملين. راه هاد السيد في شكل نخلي لي واحد الكلمة بالنسبة لهاد العواشر. خويا الحسن، بهذه المناسبة كنقول لكم عيد مبارك سعيد. كنشكرك وكنشكرك على حسن الاستقبال، كنشكر المتابعين ديالك، كنشكر الجمهور المغربي داخل الوطن وخارجه. هذا ال secteur اللي كبرت فيه في مدينة تيكيوين دوار الصويري، ال secteur اللي ما عمره غيتنسى في الذاكرة. داكشي علاش كل عيد خص ضروري نقوم بالزيارة، نشوف الاصدقاء ديالي، الاحباب ديالي، الدراري اللي قريت معاهم، الدراري اللي دوزت معاهم احلى لحظات. وتنشكركم بزاف وتنقول لكم عيد مبارك سعيد. والسي حسن الصديق الوفي من تبارك الله على ان شاء الله. مصطفى. abonnez طلعوا ليه، راه ان شاء الله يعني الله يخلي القناة ديالو ان شاء الله. الله يحفظك شكراً ودي لكم. مصطفى. تحياتي لكم الدراري كاملين. كنشكروا مصطفى، ودائما راه كل عيد كيجي كيضرب عندنا طليله هنا، كنجلسوا ونهضروا. المهم كنتفكروا الايامات ديال الطفولة. المهم بزاف ديال الحاجات زوينين. المهم مصطفى ما شفنا منه غير الحاجات الزوينة والخير، يستاهل اللهم بارك. من احسن الحاجات اللي كيكونوا في هاد العواشر هي كيجيو الدراري وكيحضروا معايا هنا في ال setup. واحد جا عندي وكاينين الدراري تصوروا معايا، ندوز التصاور ديالهم هنا، وكاينين الدراري اللي جاو كاع ودرنا فيديو story. المهم شي حاجة بحال ما هكا، وديما الدراري كيجيو. المهم دابا ولاو كيجيو عند الدراري، وكل مرة غتشوفوا معايا الدراري هنا. وهنا فين غادي نبقى ندير les podcasts، يعني اللي غادي يبقاو يكونوا فيها الدراري. هنا فين غادي نبدا كل مرة نجي مع دري ونديرو معاه فيديو. المهم راه كانوا معايا اليوم الدراري زوينين، وكما شفتوا معايا كان معايا مصطفى، واحد الدري من الدراري اللي اللهم بارك غادي مزيان وواصل في واحد ال domaine ديال التمثيل. راه تكونوا عارفينو كاملين الناس اللي كتفرجوا في المسلسل اللي كيكون في رمضان ديال بابا علي. واحد الدري اللي ظرافات والله يعمرها دار، وكبرنا معاه من الطفولة، يستاهل التشجيعات. غادي نحط الفيسبوك ولا انستغرام، المهم غادي نحطو هنا ودخلوا عنده شجعوه. المهم تحياتي لكم الدراري كاملين. اليوم ما كاين الراحة والدار حتى غدا ان شاء الله، وغادي نمشيو نترينيو ان شاء الله، حيت اليوم كيصعاب باش تريني، خصوصا كيتبدل عليك ال programme ديال الماكلة. اصلا كتكون شهر وانت كتصوم بالنهار، يعني ما كتاكل والو، وملي كيجي النهار ديال العيد اللي هو الفطر كتاكل، يعني بحال كنتي كتصدم الجسم ديالك بالماكله، وخصوصا الا ما كانتش شي ماكله اللي هي صحية. يعني كيصعب عندك الهضم شويه، كيصعب عندك الهضم شويه، وهادشي كيأثر لك على الجسم ديالك كامل وعلى الخاطر ديالك كامل. يعني تقسم عاوتاني الوجبات وتقسم الراحة شويه، بحكم البارح ما نعسناش مزيان. السلام عليكم، واشكم مبروكه. فيك وانت خايف. السريضه خيرين، تحياتي واسم مبروكه. كل شوية كيجي شي واحد عندي الدراري. المهم اليوم هنا اخر واحد كيجي هو هذا، ختامها مسك. اخر واحد كيجي عندي هو رضا. المهم الدراري ختمنا الفيديو مع رضا. الله تتقول الدراري تسالاو باقي كيجيو. هذا عبد الصمد كان معايا في الفيديوهات اللي العيد ديال العيد اللي فات، ودابا هو عاوتاني معنا في هذا العيد عاوتاني، ان شاء الله يكون معنا في العيد الجاي. هو هذا رضا، ها هو فين جالس، ديما كيحضر معنا نهار العيد. تحياتي لكم كاملين، ومن هنا نساليو الفيديو. يلا تحياتي لكم كاملين، وعشركم مبروكه، تعيدوا تعاودوا، نتلاقاو في الفيديو الجاي. كونوا على قرص. خصك التليفون متي S Pro Max XL نقول له. مبارك وعشركم. الله يبارك فيك. قلت لي الريحة غير الفيديو بعدا، قالت لي الريحة. لاقيس كلشي لاقيس. سيدي لا. تبارك الله على السي لطيف، وزريت.